جماعة نشوف إبراهيم شيكا إيه اللي حصل معاه. يا جماعة هو ما كانش عنده السرطان، والدليل على كده إن شعره كان موجود حتى في آخر مراحل التعب بتاعه. يعني ده مش شكل حد كان شعره كان بياخد كيماوي. ادي محمد رمضان هو بيدعمه. تعالوا شوفوا بقى بنت مبارك ايه قلب الدنيا على مين؟ على ام مكة وعلى ام سجدة وعلى وفاء عامر، متهمهم بايه؟ بتجارة الاعضاء. متهمة اهي بنت مبارك بتقول ان وفاء عامر هي كانت السبب في او الوسيط في اخذ كلية آه، ابراهيم شيكا وفصل من الكبد بتاعه. وام مكة وام سجدة نفس الحكاية، الغناء الفاحش اللي هم ايه وظهروا فيه في الايام الاخيرة دي كان سببه تجارة الاعضاء. طبعا بنت مبارك جايبين الشبه بينها وبين باباها وبين مامتها الفنانة المعتزلة وفاء المعتزة إيمان الطوخي. وجايبين برضو الشبه بين مبارك وعلاء ابنه، كان أكتر حد شبهه علاء مبارك. دلوقتي مروة بنته بقت أكتر حد شبهه، ولو انقسمت نصين. طبعا الكلام اللي قالته ده قالت أنا مش خايفة، أنا معايا كل الدلائل أهي الشبه بين مامتها وهي كبير خالص وبينها وبين باباها. رأي علاء مبارك في الموضوع ده قال مش كل حد يقول كلام احنا نصدقه. طبعا انا ما سمعتش الحوار، هو بيقول هو اتقال على لسانه. ام سكة ووفاء عامر طبعا هم المتهمين دلوقتي واخدين الترند في موضوع ايه بقى؟ تجارة الأعضاء. طبعا القانون بيقول المتهم بريء حتى تثبت إدانته. طبعا بنت مبارك ما سابتش حد إلا وقلدت له بقى وطلعت المدفون معاه. بس ركزت بقى على مين؟ على وفاء عامر. الشبه يا جماعة لحد دلوقتي بنقول بنت مبارك محدش يقدر يعمل اللي عملته غير لما يكون يعني الاتهامات الكلام الحوار بتقول انا رحت واتمسكت وتم القبض عليا، بس اتعاملت احسن معاملة لاني انا اظهرت الورق بتاع نسبي عملت احسن معاملة لما عرفوا ان انا بالورق والدليل ان انا بنت الرئيس السابق محمد حسني مبارك وبنت الفنانة إيمان الطوخي. طبعا أخوها علاء ما قالش أي تعليق غير اللي اتقال في الصحف، ما اتقالش شفاهيا. قالوا عن لسانه ان هو قال مش اي حد يقول كلام تصدقوه. طبعا حتى لو كان كلامه حقيقي، بس سبحان الله ربنا جاب لنا دليل اهو، يعني الشبه واضح. وبرضو احنا لحد دلوقتي عايزين نشوف الاتهامات، لان الحكاية بقت قضية رأي عام لحد دلوقتي. الكل منتظر يشوف ايه اللي هيحصل او هيكون. طبعا الكلام ده ما قدرش يكونوا ايه حد يكون واثق او معاه ادله موثقه. ولما نشوف دلوقتي ما زال التحقيق تم القبض على ام مكة وام سجدة ومرات شيكا اخذت حسابها. مرات ابراهيم شيكا اخذت
وأم مكة تركيز جامد معاهم ووفاء عامر. ولما نشوف ايه بقى اللي هيحصل.